حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا جدا. تعالوا كده قبل ما نتكلم عن اللي في ايدي ده، تعالوا كده نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. وتعالوا كده بقى نشوف عملنا ايه النهارده. عاملين القشطوطه بالمانجا دي بشهاده كل اللي دقوها مني، بيقولوا خطيره. طعمها حلو جدا جدا، ليها كام تركايه كده بسيطه قوي قوي قوي. هتخلي معاكي اطعم قشطوطه تاكليها واحلى قشطوطه تاكليها من ايدك، وهتطلع زي بتاعه بره بالظبط، ويمكن تكون اطعم كمان. تعالوا بقى كده نشوف عملناها ازاي ومقاديرنا كانت ايه، ويلا بينا على الفيديو. اول حاجه كده انا جهزت حاجتي كده. مبدئيا انا بعملها بالدقيق الاسبونج، ما بعملهاش خالص بالدقيق العادي، وهقول لكم ليه دلوقتي. في الاول حطيت 3 بيضات، وحطيت عليهم باكت من الفانيليا. مهم جدا تحطي باكت الفانيليا على البيض. وكمان حطيت نقطتين من الخل زي ما انتم شايفين كده، يعني بقام معلقه صغيره من الخل، وربع كوبايه ميه عاديه خالص. ونزلت عليهم ب 300 جرام من دقيق الاسبونج الجاهز. دقيق الاسبونج الجاهز اللي هو بيتباع عند المحلات اللي هي بتبيع مستلزمات الحلويات والحاجات دي، او من عند العطار. بس يستحسن انك تجيبيه من عند محل بيبيع مستلزمات الحلويات والكيكات والحاجات دي، بيبقى احسن ومضمون كمان. زي ما قلت لك انا عملته بدقيق الاسبونج، يعني بعمل الكيكه بدقيق الاسبونج. ما بعملهاش كيكه عاديه اللي هي بالزيت وبالزبادي وباللبن والحاجات دي، لا انا ما بحبهاش كده خالص، لان انت بتسقيها لبن. فلما بتسقي لبن الكيكه اللي معموله، اللي هي الكيكه اليوميه اللي هي بتتعمل بالدقيق والبيض والسكر واللبن والزيت والسمنه وكده، بتخرز معاكي لما بتسقيها لبن كتير، ومبيبقاش طعمها حلو خالص. احلى كيكه تاكليها هي كيكه اللي هي الاسبونج دي، بتخليها تحفه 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 وطعمها خطير. تبداي تحطي المقادير اللي احنا حطيناها دي زي ما قلت لكم تاني. اقول حطيت 3 بيضات على باكت فانيليا، على نقطتين خل او معلقه صغيره من الخل، على ربع كوبايه ميه، على 300 جرام من الدقيق الاسبونج اللي هو جاهز الفانيليا. ضربتهم كويس جدا لحد ما القوام تقل معايا كده وبقى شبه الكريمه. وبعد كده هبدا اصبها في قوالب زي ما انتم شايفين كده. انا هعملها لكم بكذا، يعني في كذا قالب. يعني عملت في البورسلين، وعملت في اللي هم التيك اواي دول، اللي هم الصواني الالومنيوم دي. وكمان عملتها في البايركس. عملتها باكتر من طريقه، وبحط منها راق بسيط جدا، لان انا مش عايزه الكيكه تبقى عاليه خلاص، لان انا لسه هسقيها وكده. في الوقت ده بكون مسخنة الفرن على درجة حرارة 180، وبيدخلوا الفرن حوالي بالظبط 14 15 دقيقة، مش اكتر من كده. وما بتشغليش عليه الشواية خالص. خلاص زي ما قلت لكم كده انا بصب في القوالب. لو انت عايزه تعمليها في صينيه واحده بس، بتبقى طبعا بتعمليها في صينيه واحده، وبتبداي بعد كده تقطعيها وتاخديها في القوالب اللي انت عايزه تقدمي فيها. خلاص. لكن لو يعني هتعمليها في صينيه واحده بس زي البايركس دي كده، بتقللي طبعا كميه الدقيق وكميه البيض بنفس المقادير اللي انا قلتها. بتقللي المقادير بتاعتك. خلاص بدخلهم في فرن بقى كده، في صينيه الاول قصدي، معلش. بحطهم في صينيه، وبعد كده بدخلهم الفرن زي ما قلت لكم على درجه حراره 180، 14 15 دقيقه بالظبط بيطلع. وهما في الفرن ببدأ ان انا بقى اجهز التشريبة بتاعتهم. انا جبت هنا كيلو من اللبن. طبعا ده بارد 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 بارد، ما تحطوش سخن خالص عشان الكيكه ما تعجنش منك. ونزلت عليهم بمعلقتين سكر كبار جدا، وقلبتهم كبار جدا، يعني ربع كوبايه من السكر. خلاص. وبعد الكيكه ما طلعت سبتها تهدى خالص، لدرجه ان انا بقيت ماسكه الصينيه حلو جدا، يعني دافيه حاجه بسيطه. وهبدأ ان انا اسقيها باللبن زي ما انتم شايفين كده. وكل ما بتسقيها باللبن، كل ما هي بتفتح بقى كده المسامات بتاعتها، وتبدأ تشرب اللبن. طب بحط لها لبن قد ايه؟ بتبدأي تسقيها وتصبري عليها شويه زي ما انا هصبر كده دلوقتي. صبرت على اول صينيه، وهبدأ اسقي القالب التاني. طبعا في بقيه القوالب بقى دلوقتي في الفرن، يعني طلعت جزء هاشتغل فيه عبال ما الجزء التاني يخلص. ببدأ اسقيها كده. بصوا شربت حبة اللبن اللي انا حطيتهم قبل كده. هبدأ اسقيها تاني. طبعا مبقاش ليها مقدير قوي للبن، لحد ما تلاقي الكيكة خلاص كده مش شاربة اللبن. وفي لما يعني بتقلبي الصينية كده على جنب، بتلاقي فيها شوية لبن سايبين منها كده. كده بتبقى كده مظبوطة زي ما انتم شايفين كده. بصوا قلبت كده شوية الصينية، يعني عوجت الصينية كده شوية، لقيتها كده خلاص فيها حبة لبن صغيرين. يبقى هي كده خلاص شربت اللبن، وحبة اللبن دول بتوعها اللي هيخلوها قشطوطة بقى على حق.
خلاص. يبقى انا حطيت هنا اللبن ده، حطيت له شويه سكر اللي هو ربع كوبايه سكر على كيلو اللبن، او معلقتين كبار اللي هم معلقتين الاكل يعني. وقلبتهم كويس جدا، وبعد كده بدات ان انا اسقي بيهم الكيك. الكيك بيبقى دافي حاجه بسيطه، واللبن بدرجه حراره المطبخ بس. كنت عامله لهم كريم شانتيه عادي. الكريم ده الكريمه دي انا بعملها كوبايه كريم باودر من اللي هي كريم شانتيه باودر، عليه كوبايه الا ربع سكر، وبحط كوبايه وربع من الميه. خلاص، ده الكريم شانتيه بتاعي انا، يعني بجيبه من حد وانا يعني واثقه فيه وعارفه دي مقاديره. بتختلف طبعا من مقادير من مكان لمكان ومن ماركه لماركه بصراحه في الكريم شانتيه، بس انت بتفضلي تضربي فيه لحد ما بتوصلي للقوام اللي هو بيعمل منقار او بيبقى متماسك وحلو جدا. خلاص كده. دي طبعا مانجا انا مقطعاها مكعبات، عايزه تقطعيها شرايح بتبقى حلوه برضو، بس انا دي كنت مقطعاها مكعبات كده، وببدا ان انا احطها من على الوش كده. بصوا، احط التاني في القالب التاني برضو. شايفين الجمال؟ بتبقى خطيره. آه لبن الكيكه لما انا سقيتها باللبن، معلش، الكيكه لما انا سقيتها باللبن الكيكه دي بتبقى عطشانه تقريبا، لان هي ما فيهاش اي حاجه خالص من السوائل غير البيض وحبه الميه. فلما بتسقيها بتبقى حلوه جدا جدا وطريه وقطنيه كده خطيره بصراحه. لكن لما بتحطي الكيكه اللي هي بالزيت وباللبن وبالزبادي، الكيكه التانية طبعا لما بتيجي كمان تسقيها باللبن بتخرز منك ومبتبقاش طعمها حلو خالص خالص خالص. نصيحة مني، اعمليها بالدقيق الاسبونج وجربيها وعلى ضمانتي ان شاء الله. خلاص كده، انا كده بقى خلصت. هبدأ بقى كده احط لهم كريسبي، اي حاجة يعني مش عايزة تحطي خالص، ما يعني خلاص كده هي كده خلصت بصراحة. لكن انا حطيت لها هنا كان عندي من اللي هو الكريسبي اللولي ده شوكولاتة اللي هو دارك، والشوكولاتة البيضة حطيتهم كده حوالين داير ما يدور كده حوالين الطبق. طبعًا دي يعني مش عايزة تحطّي ما تحطّوش، يعني ده مش فارق معايا كتير بصراحة، يهمّني اللي هي القشطوطة طبعًا. آآ بس كده. لو عندِك بقى أي حاجة تاني كده حطّيها. كان عندي اللي هي الwafer اللي هو الsticks ده حطّيته، وكده تبقى خلاص خلصت. وبس كده. تعالوا بقى كده، أنا عملت الباقي ده طبعًا بعد ما النور قطع معايا، فما عرفتش أصوّر معاكم البايركس وأنا باعمله. والقالب التاني ده اللي هو البورسلين، بس خطيرة. شايفين من تحت عاملة إزاي؟ دي طبعًا كانت باينة فيها القوالب، ودي كانت لحد حلو كده. يا رب كده بألف هنا وشفا. بصوا بقى، دي خطيرة. القالب ده كان خطير خطير خطير. شايفين شكله عامل إزاي؟ تحفة. شايفين الجمال؟ خطير. حطها بقى في التلاجة. اهم حاجة تحطيها في التلاجة بقى، لازم تحطيها في التلاجة كده كل المكونات اللي انت حطيتيها دي واللايرز اللي حطيتيها دي، الطبقات اللي انت حطيتيها دي تاخد كده من بعضها كده وتبقى تحفة. سبتها في التلاجة حوالي 4 ساعات، وتعالوا بقى كده نفتحها مع بعض ونشوف الجمال. تعالوا بقى كده نفتح القالب ده بقى كده بعد ما قعد في التلاجة حوالي 4 ساعات. تعالوا بقى كده. شايفين القطن كمان؟ شفتوا طرية قد ايه؟ قشطوطة قشطوطة يعني. طعمها خطير خطير خطير، كله كده واخد من بعضه وتحفة. طعمها حلو جدا جدا، والكيكة خطيرة كده، ما تحسيش بيها كده مش تقيلة خالص، واللبن فيها كده حلو جدا. لازم طبعا يكون اللبن فيها زيادة شوية عشان تبقى قشطوطة بقى، عشان هي القشطوطة كده. اختراع حلو جدا جدا جدا، وبينفع كده في الصيف وبيطري كده تحفة. شايفين الجمال؟ خفيفة جدا، طعمها حلو جدا، سكرها مظبوط، حلوة قوي قوي. كانت حلوة جدا وعجبت الولاد وعجبت كل اللي كل منها. اعمليها بنفس المقادير اللي قلتلك عليها دي، وربنا يحسن ما بين ايديكي، وان شاء الله هتطلع حلوة جدا جدا جدا. وبس كده، وبكده يكون خلص فيديو النهاردة وخلصت وصفتنا النهاردة. يا رب تكون عجبتك. لو عجبك الفيديو ما تنسيش دوسي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي جرس التنبيه عشان ان شاء الله يوصلك مني كل جديد. وباي باي.